سلام البنات، ان شاء الله راكم كامل ملاح وان شاء الله تلقاكم la vidéo تاع اليوم كامل بخير وبصحه جيدة. زول فلاون ان شاء الله قد يكونوا بخير. ان شاء الله la vidéo باسيكي كوني تفوك صحة غادي هنا ان شاء الله. la vidéo باسيكي ان شاء الله كنتي تخدم، يعني كنتي تخدم ال vlog ولا انت كنتي تخدم نهارني مي داران الباك قيمة في حدا يدي la vidéo كما تاكارا وتسيم فيها كان جمتي j'aime ك commentaire دي encourageant. كما قلت لكم البنات، في هذا اليوم راح نوري لكم يعني الفرحة اللي كانت في دارنا، يعني راح تشوفوا معايا vlog بزاف شباب تانيك. اقعدوا معايا وراح تشوفوا كل شيء. Bien sûr ما تنسونيش ديروا لي j'aime وتانيك ال commentaire اللي راح يشجعني. Bien sûr يعني يوم يعني نهار وين يعني يردوا نتائج البكالوريا بزاف صعيب. على بالي بلي يعني الجزائريين كامل يستناو هذيك اللحظة، يعني راح تحسوا رواحكم هكا ثقال، قلبكم يدق بقوة. يعني même على بالي بلي même الماكلة ما كليتوهاش، surtout يعني اللي عنده هكا شخص عزيز عليه يعني جاز الباك. على بالي بلي نهاركم يعني كامل وانتم يعني في توتر، يعني وعلى بالي بلي تحسبوا دقيقة بالساعة. يا ربي يا ربي، يعني ال stress تاع الباك وحده، ال stress تاع الباك وحده على بالي يعني juste منه. وتاني quand même اليوم يعني حسيت يعني بهذاك التوتر، même si يعني ما عندناش واحد هكا في الدار يجوز ال bac، mais بصح يكون عندي التوتر هذاك، ما على باليش علاه. المهم على بالي بلي يعني من chambre ل chambre، للصالون للكوزينه، يعني ما يجوش الوقت حتى تموتوا. المهم يعني على بالي بلي راكم كامل هكاك يعني في نفس الحالة، كل واحد يحكي مع روحه ويحسب في الوقت وكل شيء. Mais بصح الحمد لله تفاصوا اللي جابوا الحمد لله، واللي ما جابوش كاين العام الجاي ان شاء الله. ما تقلقوش كامل، ما تستريشيو، ما تحزنوش رواحكم، على خاطر يعني حاجة عادية، حاجة عادية يعني راح تعاودوهم بعد صافي normal. اما لا قعدوا معايا راح تشوفوا كامل واش درنا ولا واش درنا، واش درت في هذا الفيديو. قلت لكم باللي الفيديو تاع اليوم مختلط بين نهارين. كان يعني نهار رحنا انا واختي ليلى، شاركت معكم ال vlog هكا، ال vlog هكا للبحر وكل شيء. وبالنسبة لليوم الثاني وريت لكم يعني الفرحة الهستيريه اللي كانت في دارنا، bien sûr اللحظات الحاسمة. المهم اقعدوا معايا، فرجه ممتعة للجميع. سخانه تاع الشمسه، mais بصح remarquit في هذا ال sac، شوفوا شحال شباب، شباب بزاف. Mais بصح remarquit فيه حاجة بزاف dure، بزاف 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 بزاف. Imaginez والله العظيم غير كارثة. Imaginez كي طلعت الترولي نسيت ال mot de passe. كيفاش ندخل يا ربي؟ ما نسيت ال mot de passe. One minute وراح نولي لكم ونقول لكم واش طرالي في الترولي. كما قلت لكم البنات، صرات لي حاجة كي طلعت للترولي، يعني رفدت هذا ال sac هكا كما راكم تشوفوا، من بعد طلعت وحده هكا ماشي سمينه، normal عادية، يعني مرا هكا عادية ماشي سمينه وكل شيء، عبزت عليا هكا. ومن بعد انا هذا ال sac عبز على العظمة اللي كاينه هنايا، قريب مت. وجعتني بزاف، وجعني بزاف هذا ال sac والله. Même هي sûrement يعني وجعتها، mais بصح الله غالب، هي سبه، يعني هي سبه باش وجعني انايا. عبزت عليا هكا يا يما. Imaginez الا قراو كتخدم كاين شغل c'est pas obligé يعني تكيوك فلي، ماشي obligé زعما تعبز عليا، mais بصح هي لقات وين ترتاح، تحت عليا bien sûr، تحت على ال sac هذا. والله العظيم غير وجعني بزاف. هذا هو ال problème تاع الحاجة اللي تكون رخيصة، كي تكون رخيصة و même تانيك شو اسمع شغل تحسيه كرتون، تحسيه كرتون. Mais بصح معليش، l'essentiel شباب شباب وكل شيء و normal. C'est juste ال problème تاعو هكا في الطرولي كي يعبزوا عليك راح يوجعك. ضربت يا يما قريب موت فيها تنغاي. انا كوماسينا تلمس نطفم قرانت كوماسينا وخرج شوية شغل تغاضي نتظر كيني ما حاول تقرا حالا انت كيني حاصل قراحي يخصني لا كاري فاكي. Mais بصح ماجيش نسيبورتي يا سيدي normal. اقلي حديت سوق الكود ني تبورتني يا جا وخم الليلة سواقني السوايا وليش. إلو كنت تهضر الانترنت وجيش دفع كا خدمة صح. بصح اللبسه هذه حطه، والله العظيم غير حطه بزاف، يعني شابه وتاني كمام خفيفة بزاف، surtout هكا في الصيف. اليوم bien sûr اليوم تلاقيت مع بزاف بزاف البنات، تلاقيت معاهم يعني بزاف فرحت، على خاطر كل ما يشوفوني يقولوا لي يعني فرحنا، يعني الكلام هذا كامل يطلع بزاف ال moral. Bien sûr ما نفرح بزاف voilà. بصح كيفاش نحل هذا الباب دركا؟ هذا البنات راح تشوفوه surprise، هذا الجبة اللي جبتها هنايا راح تشوفوها surprise ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي. Bien sûr حليتها تماك في البيرو باش نشوفها، لقيتها top روعه. ما على باليش بارك هكا المقاس شغل، على خاطر ما تقدرش تقيسيها تماك، ما كاش يعني بلاصة تقيسيها ولا، على خاطر عندك ال droit هكا كي تجيبي حاجة عندك ال droit تحليها وتشوفيها وكل شيء، الا ما عجبتكش راح ترديها. Mais بصح هكا انايا la vérité malgré ما نلقاهاش بزاف مليحة بزاف بزاف، l'essentiel هكا يعني présentable مليح، ما نقدرش نردها الله غالب انا هكا. À part الى يعني à part الى à part يعني ما واش commandيت كامل، يعني واش بعثولي هكاك راح نردها. Mais بصح هكا نشوف والله كي شفتها مليحة هذه. الحمد لله يا ربي حلوا لي الباب وراني نطلع les escaliers. Bien sûr les escaliers بعاد بعاد باش تلحقي لي دار ليلى لازم. اوف راني نمشي بالبليغه درك، البلايغه هذوما راح نحيهم ونمشي هكاك حافية في حافية ترجعوا حافية directement. ذاقية حذيثورة من قيمو كون استفاش الطاح bien sûr قاداك شطح الوقت وكلي تي à peu près الساعة 12:30 نشاوكم كدي نطراسي directement في زيرت. Bien sûr نعوم شطح، يعني كي يقول l'envie ثم قرانتي كي يجي البحر وكلي ماشي مليح، mais بصح bien شغل ما تواجدوك كي يجي كلي غير استمام غير بولا وكسمام وكلي دياجوف شغل déjà ميقلا فؤاد ياجوف déjà فؤاد كان يخمي déjà l'ambiance البحر وكلي شو كان كيما يجاك بعض ديجاك بعض باغي تروحو كل يعني وانا راني كتقيم كاين وحدي شو يوريش l'ambiance واش l'ambiance حمد غير كاين ما يجوش l'ambiance واش ما يجي نتو كيستما plonger à l'aise c'est un plaisir حصن. Bien sûr قرا نلحو la plage نتوحا السلست يعني من كورتي كلتني ونتوحو السلست la grande كانت حدايا ثقاريكي la grande شغل بزاف ستاتشا ماشي ثقاريكي سي زيك يعني ستاتشا رامي تفقوها كي كاس طارق خسر غاشي صافي je préfère خير تسلس داونت. Mais je كون je فاي في نوك فرعون la plage ني calme bien جهن ومانيس l'essentiel داك كي قرا غنساويه في القرعة غاستواليمت حصن كلشي شبح ما تلحظو كثيزاش تشبح كلشي خلا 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 لا غاشي يديش تمنى في جزيرة مكورس كواس خلا les visiteurs دي تاسون تواجين اما كنفذو اما شغل في جزيرة يعني ساعة شبحه ما مجب حارس يشبح صح دينا الساعة غاشي مليح مليح mais شبح هذا تشبح مليح شغل الساعة حاجة spéciale في جزيرة يمكن يتوالي ماشي زعما mais تمورتي وكان قربيين شغل كنقارن تمورت فيفيس تمورت نسحب تيكزيرت mais شغل بحالنا ونكوني تيكزيرت هادي ني تيكزيرت او ندير صح كان تيكزيرت préfère توكا في les plages نيضون préfère توكا في les plages نيضون خاطر ما حال انت مي تمورتي وكانوا زغالا mais كاين غور في تندوك خاطر الشبح ساعة شبحه même les plages شبحنت même les la ville شبح داون تزديه وكلي voilà. Après كل يوم مشيت توري يعني شوالي كيني كل واحد كيفاش يشوف هذا الصوالح. قلت لكم البنات انايا تيكزيرت نحبها بزاف ماشي زعما كي جات. كي جات بلادي ولا هكا شغل شابه. تيقزيرت نحبها شابه وكل شيء. اما للبنات نقول لكم فرجه ممتعة للجميع. هيا لبسات الشموكلي ها الشموكلي بنيت ها لقيت سبوين شدات سكينة ديالي من ذاكي تكسا ذاكي وجهي من ذاكي لا ها 14 كيلو. ما سلكت إذا نقصنا كيلو، إذا نقصنا زيدي لي واحد، زيدي لي واحد. أخي هي تسعة. هذا نفوق Ah. Elle est là pour التاي. لو كان سوا التاي سي غامل شحال زين. parce que ساعة كلش. ساعة كلش صغير. طاب. مازال صعيب. اش التاي؟ oui لا. تفيلم. التاي. البنات كي ليلى ما نساتش لاتاي قالت لي على خاطر كاين تماك بصح ما تشبهنا بزاف كيما تاع الدار. جبنا لاتاي من الدار وشات تاني وشات تاني كبكاوكاو. هادي سني داوي الدمار. ادريس داوي الدمار. هي بالصمتة لم يهتوري بصمتة. خالتي سمي قرصة داوي الدمار كان تربية. صحي تدام دحيلي. داك ماشي تكمل. هذا روح. روح روح. Bye bye. كده اسمي انا شوف شرحك ولاش؟ امشي ولاش؟ وجهرك مسكينه ساقي دوماج يعني هي قموشيس ايش كذا انت مزوغ تفيق ما مزوغ تمشي وجه مزوغ يعني دا خصمارك صافي داكي دا خصمارك داكي توشي كان داكي توشي كان مزوغ مزوغ كي تكوغ داكي جو بحال كي خدمنا كي خطو تعمل زيادة تشربق كي دايما كيف يا ربي شويه لا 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 لا. أنا نسير شوية. أبو حد جلس.